التيك توك تاع المساكين. والله العظيم. الله يعمر هذا. هاد الزوره عطاهم لنا محمد الخميس الله يرحمه. الله يرحمه. والله العظيم الله عطاهم لنا بالله. وبخير وعلى خير الحمد لله. كنتسناو دابا غير الموت، يا بغيت تجي مرحبا بها. هادي بعدا راه هي بنت المحجوب، ها هي سيري عليها تشوفها. سي ولكن انت ولا انت اول مرة كتفرج فيها ما تنساش دابا تهبط لتحت تابونا في la chaîne ودير j'aime la vidéo، انضم للعائلة ديالنا. احنا خوتي كاينين في مراكش، وحنا الا كنا في مراكش اش خصنا نديرو؟ خصنا ضروري نمشيو عند نيبا. دابا نيبا وليت كنعرفو، غنمشيو ان شاء الله عند نيبا وغادي نطلعوها عليه، غادي نديرو vlog واعر وغنشد فيه نقول ليه والو تركبني في داك الموتور ديال وغنشوف اش غيدير، غادي نطلعها عليه وغادي ندوزو vlog واعر. اخوتي حنا دابا غنمشيو عنده دابا، والسي بادي هو اللي رحب بينا. فينا الخوت هانيه شي باس ما كاين زاكين هو هذاك، اموركم مزيان، مرحبا بك انت في مراكش. الله يحفظك. والله لا عمر هذا راه خوتي دخلوا تابوناو عنده، راه حتى هو كيدير فيديوهات في يوتيوب، غتلقاو la chaîne ديالو في ال description، دخلوا كاملين اخوتي تابوناو عنده، وصلوا ل 5000 abonnés ان شاء الله. وهو اللي رحب بينا ودورنا في مراكش بالميطيره ديالو. ما كاين. شي باس ما كاين، هو ديما شي باس ما كاين. والله الا هاد الميطيره عادي درنا بها يا سلام. دابا خليكم معنا نشدو الطريق باش نمشيو عند نيبا، تقريبا بعيد من الدار ديال هذا لتما، بعيد بواحد 10 دقائق ولا واحد ربع ساعة ديال الطريق بالموتور. هذا الخوت مراكش والله الا خاوية، ما بقاش فيها كاع لا كور لا والو، كلشي مخبي في لوطيل، كلشي خايف. ولا والله الا الكور ولاو كيخافوا. عادي الكور كان كيقول كانوا فاش كنجي لمراكش كيبانوا ليا بالزايد، دابا والله ما بقاو بالله. حتى الفيديو ما قديتش ندير فيديو نهضر على داكشي ال plan اللي وقع في، المهم داكشي اللي وقع في شمهاروش ما بغيتش نهضر على داكشي، مرض يا راسي تشد داك الفيديو، واللي باقي ما شافو كنتمنى ما يشوفوش كاع وحق الله. مرض فاش شفتو والله العظيم انا منهم ندمت، صيفط لي واحد الدري ما في خبري والو، دخلت وندمت على شفتو صاحبي، والله الا حشومه عليهم. ما بيناش نهضروا على هذا الموضوع هذا وخليهم مساكن، ما عندك ما دير. والله خوتي نهار على نهار كيتكفس هادشي. بدي زينا ليه الموتور، غنمشيو نتسركلو بيه نجربو شي، الله نجيبو شي طيحه. الموتور ديال بد سوا خوتي تسركلو ليه بالموتور. نا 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 مراكش عامرة، ولكن الكور والله ما بقاو فيها الكور وحق الله. بسم الله. احنا خوتي مع عمي نيفا. اييه هاني اخويا، وغير ال programme بعدا، وغير الجمهور تاعنا والمغاربة تاعنا، ها ال programme تاعنا هذا هو باش تنطيبوا الخبيز باش تاكلوه مع الوالدة. الله يخلي لكم حتى نتوما والديكم. تعاون مع les jeunes، les jeunes هادو صغار الله يعمر هذا. انا الدري كاع بان لي صغير مسكين بغيت نتعاون معاه، كيتعاونوا معايا الناس حتى انا بغيت نتعاون معاه. بلاتي يلاه طيبنا بشوية اخويا. هادشي اللي عطا الله السي محمد، الله يحفظك السي محمد، السي حميد الله يحفظك، الله يبارك فيك. عرفتي دابا الجمعة هادي بحال خرجنا منها باقي ما كنتش كسكسو ديرها امي السنة ما عندي كاع واقيلا معاك كسكسو والله. شكرا لك وسمح لي بزاف والله سيدنا مسامحة، راه خونا حتى انت على مال. الله يحفظك، راه حتى انت مغربي، انا اي مغربي جا عندي نتعاون معاه. الله يحفظك. انا ما قاري ما سامع، اللي جاي فتحني شوية بعدا. داكشي اللي كاين. والله راه جيت من الجامع بالله، الله يقبلها صلاة لجميع المسلمين. امين. الله يغفر لينا. شكرا. ويحفظ لنا المغاربة تاعنا كاملهم، وبينا مغربنا ما عمرو يتقاس. ان شاء الله. ما عمرو يتشوه ان شاء الله. والله يخلي لكم الوالدين المغاربة كاملهم من طنجه للكويره، عاد نموت عليكم. والله الناس في التعاليق قالوا لي الله يعمرها دار السي نور الدين، الله يعمرها دار. انا غادي نتي لواحد الجريدة يشوف حتى يدوز من حداها مسكين باش يعرف راه جاي ال secteur تاع المساكين. والله العظيم. الله يعمرها دار. هاد الزوره عطاهم لنا محمد الخميس الله يرحمه. والله العظيم الله عطاهم لنا بالله. وبخير وعلى خير الحمد لله. كنتسناو دابا غير الموت، يا بغيت تجي مرحبا بها. هادي بعدا راه هي بنت المحجوب، ها هي سيري عليها تشوفها. دور اخويا، دور، ها هي، هادي هي بنت المحجوب صاحبي الله يركي عليه. قول امين. واه بغيت ليه مصيبة هو وهذاك اللي تيتجمعوا عليا تيطلعوا عليا السكر، قلت لهم مصيبة اليوم الجمعة. كاملهم، لحقاش تيطلعوا عليا السكر. والله يحفظكم المغاربة، والله يطول لكم العمر، والله يخلي لكم الوالدين تاعكم. والله يفاجئ عليكم كاملكم. يلا احنا جايين من الزردة نشوفوا ثاني القضية كي دايرة. فين باباك الله يعطيه الحبس. بيني وبين الساعة اخويا احمد هو تنشوف فيه في القهوة، تا هو راه جالس. كوايري بالحق مسكين وضايع. والله كوايري وضايع. انا بغيت ندوركم للحانوت عنده، خوه تا هو حجام تيحسن عباد الله. ايوا هكا يكونوا المغاربة، الله يحفظهم والله يطول لهم العمر. وديما المغرب، ديما مغرب، ديما المغرب فيه كل شيء طري، كلشي زوين. ايوا وتحية الناس توزن اللي لبسوني الجلابه الواعره، مشيت عندهم الوزن هذوك شرفه وطلاو فيا مساكن، وحق الله لا طلاو فيا ولبسوني جلابه. انتم تتشوفوها شتيها وزنين، وحق الله لا جلابه وزنيه. واخا عندنا حنا طم رشيد فيهم تا هما الجلال، ولكن قال لك منين شكون لبسوا هذيك وزنيه هما لبسوها ليا. الله يحفظ وزن ويحفظهم، وتنسلم عليهم كاملهم، وتنسلم على الحاج اللي في البلدية تا هو مسكين، وهو اللي دار معايا مزيان وخلص عليا الغدا ما خلانيش ندير يدي في جيبي. الله يحفظو هذاك الحاج ويطول ليه العمر. حنا راه خوت، سمعتي اخويا هادشي تنقول للجمهور الكريم الله يحفظ لكم والديكم وجمعة مباركة هادي وتشهيتكم ان شاء الله. حق الله على كل شيء يكون بخير وعلى خير. وحنا غادي نحضر دارنا دابا، الله يحفظكم. انا غادي ندخل مع الدرب عندنا. ضرب بينا سي نور الدين الله يخلي ليه والديه ولا الله يخليه ولادو. امين. ضرب بينا دوره الله يرحم ليه الوالدين. احنا كندورو دابا. وحق الله العظيم هاد الدريري مسكين اللي راكب معايا فوق الموطور تا هو مسكين تيدير الفيديوهات لا تيقد ولدي كبر منه واحد شوية، يا ولدي من فوق عليه تيتريني. الدريري مسكين تا هو الله يعمر هذا، الله يحفظ ليه والديه. ابا بدارنا هي وصلنا، راني درت ليه خاطرو. لا تقولوا الجمهور الكريم انا تنتكبر، انا والله ما نتكبر. اللي جا عندي كيما كان نوعو خويا هذاك، واخا يكون ما تيحملنيش تيكرهني، انا تنبغيه ويجي عندي ومرحبا به و6000 مرحبا، حيت حنا المغاربة حنا خوت تنقولوا اشهد لا اله الا الله محمد رسول الله. يا فاش مزوقين كاع اللي تيقول اشهد لا اله الا الله محمد رسول الله خويا ما نفوتوش باش ما با واللي ما بغاش لنا المغرب الله ينعرفوا حياته. الله يحفظك. شكرا.